ما هي الرأسمالية؟ فلوس. والاشتراكية؟ اشتراك. ها؟ العلمانية؟ علم. شكلك فاهم يا نص. بس دقيقة، بس دقيقة. مستحيل اطلع وياك. ليش؟ ابد. بس دقيقة. بس دقيقة. ما هي الرأسمالية؟ رأسمالية فلوس. لا، هاي صعبة. لا صدق، كبي. شنو يعني؟ انت يا مواليد؟ أنا 99. ما تعرفين الكبي؟ كبي، كبي. شنو معناه؟ كبي. شو يعني؟ الاشتراكية أنه تكون موزعة أكثر، يعني مساواة أكثر حسب علمي. ملاعبين توكي قبل؟ كم شهر بالسنة بي 28 يوم؟ بس شهر ثاني لأنه عيد ميلادي، لأن عيد ميلادي بشهر ثاني شباب. عفوا؟ كبي. هاي بالمصلاوي الكبه يعني؟ لا. قلاص ونص برغل مال كبه. العلمانية اللي هي شلون سؤال صعب. فكر مالي، كيف ممكن أن يكون لديك سياسة مالية صحيحة؟ يعني لا لا لا، شوف انا اعرفه جدا بس هو يراد. الاشتراكية. الاشتراكية تفكير ماركسي. كبي؟ no. ليش ما يعرفون كبي no؟ مو احنا ما علمناهم صوج. الاشتراكية شنو؟ يعني اشتراك نتفليكس، بين سبورت، ذني هي. شوفوا طلاب الصيدلة. الرأسمالية هي فلوس الواحد للكل. اشتراكية. الاشتراكية هي فلوس الواحد للكل. okay، لقينا ضحية طالع ويانا مسبقا. كبي؟ no. شنو هاي الكبي؟ هي اعتقد ماخذيها من لعبه اجنبية بيها كيبا او هيك. كبي، قولي no. شنو يعني؟ ما تعرفين كبي no؟ زين، اشتراكية شنو؟ الاشتراكية انه احنا لازم كلنا نشترك، نخلي ايد بايد. الاشتراكية تكون أفكار مشتركة، يعني اقتصاد، سياسة. كفاية كفاية بقى يا اخي، انت ما بتحسش. شو ما عرفت ايش قاعد تسأل، انا طالب السادس طايح حظي.